بون السلام عليكم. اليوم حنشوفوا كيفاش نديروا الفراياج تاع لي فونداسيون. اليوم حنبداو مع لي فونداسيون ايزولي. لا بروشين فوا نشوفوا لي فونداسيون فيرونت اي لي فونداسيون تاع غادي جينيرال. لي فونداسيون ايزولي اليوم عندنا اون ستركتور حنديروا ليتيد تاعها في لي تابس، ابري نديروا ليتيد تاع الفونداسيون في اللوجيسيال سيف 14. بون نروح لي تابس. دوكا عندي هذه لا ستركتور تاعي، دوكا نروح نشوف لي رياكسيون او نيفو دو جونكسيون بوتو مع لي سول. ديسبلاي شو تيبل، راني درت الكالكول تاعي، درت ليتود سيسميك ليتود ديناميك ايتو. شو تيبل نجي لهنا فرام اوتبوت فرام فورسز، ندير تاع لي كولوم. اوكي نكوبي هذا الطابلو كوبي. اوكي نروح للنيفو دو ليكسل، ندير كولي، نجي لهنا فلتري. هنا نحي كامل لي زيطاج، نخلي غير ليطاج نيميرو 1. اوكي نيفو دو فونداسيون. هنا نحي كامل لي كومبينيزون. دوكا حندي لي كومبينيزون جي لي كي. حندير شارج بيرمانون ديكسبلوطاسيون برك، حندير غير جي و كي ونشوف كال نيفو دو بوتون. راهي عندي كومبينيزون كبيره. نجي للجي بون عندي لا فالور تاع الجي شارج بيرمانون راهي 293.95. فوالا نماركيها. راهي او نيفو دو كولوم بوطون 11. نجي لهنايا نحي الجي نشوف الكيو راهي كبيره. شارج ديكسبلوطاسيون هي كبيره او نيفو دو بوطون 11 ميم بوطون. نماركي لا فالور. دوكا حندير دوكا هنا سيليكسيوني غير بوطون 11 باش نشوف مليح. اوكي نحي لي 3 نيفو، نخلي غير نيفو نمبر 0. هنا نرجع للشارج بيرمانون جي. اوكي حندير دوك لاسوم تاع هادو الزوج باش نخرج هنا لي ال اس. اوكي نيفو دو لي ال اس باش ندير البري ديمونسيونمون تاع الفونداسيون، ندير لاسوم تاعهم ومن بعد لا فالور اللي تخرج لي 355.02 نديفيزيها بار لا فالور دو لا كاباسيتي بورتون دو سول. انا هنايا راح ندير 25 كي حندير لا كاباسيتي بورتون دو سول، حندير 25 طن بار متر كاري، ستادير 250 كيلو نيوتن بار متر كاري. قلنا لا فالور تاع J plus Q, c'est-à-dire l'ULS, divisé par la valeur de capacité comportante du sol, c'est-à-dire la surface nécessaire de la fondation dans le sol. هذيك لا سيرفاس دير لها انا عندي بوتو كاري، سمح دير راسين كاري تاع هذه لا سيرفاس. تجيب لا لونغور نيسيسير تاع فونداسيون. دونك انا جبدنا لا لونغور، نخرج لي سيرفاس 1.4 متر كاري. دونك لا لونغور تاع الفونداسيون حنديرها كاري، حتخرج لي 1.2 متر. اوكي دونك انا جبت باش نسحق كامل. نجي لهنا ندخل في السيف. هاوك السيف 2014. بون اوكي نديرو نيو موديل. اوكي هذه هنا عندنا هنايا لي فونداسيون ايزولي، هنايا لي فونداسيون فيرونت. هنا عندي غادي جينيرال، غادي كيكون عندي اون ستركتور ريكتونغ تريونغل، حاجه شغل باينه ديريكت ما فيهاش الديكروشمون هكذا ديكالاج. كي تكون عندي ستركتور معقده اون جينيرال تكون ستركتور كامل معقده فيها ديفيرونت رافي ديفيرونت لا ديستونس اونتري درافي ديفيرون كلش. نديرو هنا غيد اونلي ونديرو رادي جينيرال تاعنا. لا بروشين فوا نشوفو كيفاش نديرو لي ديفيرون تيب تاع لي فونداسيون. اليوم نبداو مع لي فونداسيون ايزولي. هنا عندنا لو ريغلومون اللي حنا نخدمو بيه. حنا نخدمو داك بلورو كود دي بازي لا باز تاعو البي او ال كيما الاربيه، قريب للاربيه بزاف. بون حنا ماحش نبازو عليه، حنشوفو برك كيفاش. هنا لي زينيتي اللي تخدم بيهم توجور كيلو نيوتن متر سينغل فوتين. اوكي هنا نديرو لا فالور تاع الاخرين تاعنا. انا اون جينيرال راني باغي ندخل باغ اكزومبل 0، انا باغي نديرو 1 ندير 1.3 تاع الفونداسيون. سما عندي 0.65 وهنا 0.65 متر، 0.65 اي 0.65 ما نعرف الا يقبلها اشنو مو فوالا 0. سي 400 مليمتر. هنا بالك لي زينيتي عشان نحط لك صدي عندي بوتو كاري 40 بار 40. هنايا لا شارج بيرمانون عندي قلنا 293.95.
لا شارج ديكسبلوطاسيون عندي سي 61,03. وهنا نورمالمون نزيدو ندخلو لي ديفيرون فالور تاع لي مومون، معادش ندخلوهم اليوم، نورمالمون ندخلوهم مي حندخلوهم لا بروشين فوا. اليوم حنديرو شغل ايتود ديريكت جينيرال. هنايا عندك لا هوتور تاع الفونداسيون تاعك شحال باغي تدخلها، ندير 450 تسمى 45 سنتيمتر اون جينيرال. هنايا قالك سوبغريد مودولوس، هنايا حنشوفو كيفاش هذه لا فالور عندها امبورطونس كبير. هي هذه لا فالور est égale la valeur de la contrainte admissible du sol divisé par le tassement acceptable fois un facteur de sécurité. Le tassement acceptable en général c'est 2,5 cm, c'est-à-dire 25 mm en général, garde les études, la plupart. Le coefficient de sécurité en général c'est 3. Donc la valeur, la valeur est égale la contrainte admissible du sol divisé par le tassement acceptable c'est 25 mm multiplié fois 3. نلقى هذه لا فالور عندي با ديفون، ندير اوكي. هاياك لا فالور هذه الفونداسيون تاعي. نجي لهنايا نحي هذه لي ليون هوريزونتال اكسيتيرا ماش اوكي سوال اوكي. هنا حنشوف اون 3 دي كيف لا ستركتور تاعي راهي جايه. فوالا اكس اكزاكت اوكي. حندير دوكا برومييرمون نديفيني لي كومبينيزون تشارج لا كومبينيشن لي ندير لي ال اس برومييرمون لي ال اس اوكي. نزيد لها لايف اوكي، ندير لها سي 1 اوكي انيو لي عندي 1.35 ça dépend le règlement européen يقول لك 1.35. نروح على رèglement لايف الاي سي اي هذاك تاع الامريكان، نشوفو بلي ديفيرون على هذه سي 1.5 اوكي. نورمالمون نقدرو لونسون الكالكول تاعنا اوكي. نجستري الموديل تاعي نعطيلو انو خلاص اوكي. فوالا هاياك درنا لونسينا لاناليز سامبل. دوكا راح نشوفو لاناليز، راح نديرو لاناليز ديطاي. حنا البلوز امبورطون بور نو سي لا فالور دو لا فالور تاع من تاع فيراياج. درنا كالكول ديطاي اوكي. نجي دوكا نشوف فيراياج اللي حيعطيه لي اوكي. قالك سويفون 1 سويفون بي. هيا قالك هنا عندك 4 تي 10 عندي لا شاش تاعي شويه ضعيفه. هذاك هنا كلش ال اكس ال ايكغيك. هايك ال اكس ال ايكغيك اللي دخلنا لي فالور دخلناها من قبيله سويفون اكس سويفون ايكغيك يمدلك كلش. لا هوتور تاع فونداسيون قلنا 45 سنتيمتر. عندنا ريبار سويفون ا سويفون بي، علاش حنا مدخلين لا شارج تاعنا هنايا ضعيفه شويه، خرج لنا الفيراياج ناقص 4 تي 10. دوكا انا شفنا كيفاش نخرجو الفيراياج. كي تبغي دي هذا الطابلو كلش تبغي ديه لوتوكاد باش تموديفيه تما، تقدر دير اكسبورت يروح ديريكت لوتوكاد. هنا مبغاش يجي اوكي اكسبورت. شوف وين رانا دايرين هذا الموديل برومييرمون سيف اس وين رانا حاطينو هنايا اوكي. وانا ما وقت نديرو فيه دوسي وحدو باش ما يدخلوليش هكذا لي فيشي، ما نقدرش نلقى دوكا واني حط الفيشي تاع معليش. قلنا نديرو فايل اكسبودرين لوتوكاد ستارت دوك يطول شويه باش يدير فير لوتوكاد. شاك فوا يدير لي هكذا. معليش نصبرو شويه نشوفو كيفاش حيديه
بون ما جابوش، ما جابوش لهنايا الاوتوكاد. المهم حنشوفو هنا دوكا ان اكزومبل، حنشوفو ان اكزومبل كي دي فوا كنت نجيب لي بلون لهنايا، كنت نشوف باغ اكزومبل درت انا يوتيوب من قبل تاع لي بوت كيفاش يجيب لي بلون لوتوكاد، تقدر تموديفي فيهم هنايا في لوتوكاد. فوالا هذا ان اكزومبل، هذا درت ليتيود تاع لي بوت في السيف وجبتو ديريكت امبورت اكسبورت لوتوكاد. هاواك باغ اكزومبل تقدر تموديفي فيه، تموديفي واش حبيت هنايا. هذا ما كان. والسلام عليكم، مرة أخرى إن شاء الله نتلاقاو مع ديفيرون يوتيوب باغ اكزومبل لي سومر فيلون غادي اكسيتيرا. السلام.